عندي اسئله كتيره جدا، فكان لازم اروح مجمع هاير واحضر التصنيع لاول غساله 8 و9 كيلو هينزلوها في مصر، واحشر مناخيري واشوف بقى بيعملوها ازاي. انا لما رحت اتخضيت من كم الانوفيشن والحاجات الروبوتك واللي بيستخدموها في ان هم يصنعوا الغساله، وحضرت البروسيس اللي بتعدي بيها الغساله عشان يضمنوا ان الغساله ما فيهاش عيوب خالص. انا عارفه ان كده كده هاير رانك رقم 1 عالميا اخر 15 سنه، بس برضه كان لازم اسالهم ايه الفرق بين الغساله دي والغسالات التانية. دخلنا هنا بقى وعرفنا ان في حاجه اسمها ليزر وولدنج، والحاجه دي بتحافظ على ثبات الغساله وتخليها ما تعملش اي صوت، وكمان بتحافظ على اللبس اللي جواها. روبوتات بقى وتكنولوجيا في كل حته. فكان لازم نعمل التست. قالوا لي هنحط كوين على الغساله ونخليه بالطول ونشغلها على اعلى سرعه وبرضه الكوين مش هيقع، وما وقعش يا جماعه.